السلام عليكم، صباح الخير عليكم، bonjour tout le monde، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم الثاني من les vacances. البارح حطيت لكم vidéo sur les frontières entre la France et Monaco et j'avais beaucoup de critiques. Ça veut dire par exemple موناكو ماهيش مملكة، موناكو راهي إمارة، موناكو oui mais on se trompe des fois, mais Monaco c'est une إمارة، d'accord. انا عطيت لكم معلومات قصيره، ما نعرفهاش بزاف موناكو. واحد يقول لك ادخلي تشوفيها مليح. Voilà، اليوم راح نفيزيتيو موناكو، راح نفيزيتيو حتى القصر تاع le prince، le palais de prince. قعدوا معايا parce que راح ن prend beaucoup des escaliers par contre pour aller au palais. Voilà، كيما راكم تشوفوا هنايا، هذا هو ال palais de prince. On va y aller jusqu'au devant. On va tout filmer. Regardez bien Monaco اللي قلتوا لي عليها البارح ما زلتي ما دخلتيش ليها. Voilà، راني دخلت ليها، حوسناها زنقه زنقه كيما يقولوا. شوفوا، هذا هو l'entrée تاع le palais. شوفوا هذاك le planton تاعه هو اللي عجبني انايا، قتلني بالضحك، قاعد يدير va-et-vient قدام devant la porte des princes. ولا لقتني بضحك مسكين، قدام الشمس تاكل فيه، هو رايح جاي رايح جاي كيما راكم تشوفوا. دوك تشوفوا، دوك نقرب ليه وتشوفوا bien comme il faut. هذه la place، هذه une grande place devant le palais. Elle est magnifique, ça donne sur la mer. On dirait c'est une grande terrasse. Voilà، هاني راح نقدم لكم قدام le palais. راهو هنا le prince اليوم dimanche، mais راهو هنايا. انا درت لكم الفيديو اليوم parce que صورتها البارح وما كانش عندي الوقت باش نحطها لكم، حطيتها لكم اليوم باش تشوفوا كاع واش شفنا حنايا. Mais j'aime bien partager les bons moments avec vous. شفتوا ال planton هذاك اللي راهو رايح جاي، الناس كامل تفيلمي فيه مسكين، والشيف تاعو dans هذيك la petite charrette اللي هي تا قاعد في الظل، وهذاك مسكين في الشميسه. هذيك اللي عجبتني، اللقطه اللي عجبتني انايا، ضحكت حتى كرات. Ouais, c'est beau هنايا، نقول لكم la vérité, c'est beau, c'est propre et en plus ça donne sur la mer. La mer جايه لتحت خلاص، دوك نروح عندها نشوفها، نشوفوها كيف كيف. يعني ننصحكم بزيارة موناكو، هايلة ولا غير هايلة. اللي يحوس par exemple اللي يجي هنا vers Nice و vers Cannes و vers, il faut visiter Monaco، ماهيش بعيدة. يا تحبوا تروحوا par exemple sur la route au bord de la mer, soit sur l'autoroute. حنا حكمنا bord de la mer هكذا باش نشوفوا كاع les corniches هذوك ونشوفوا la mer ونعمروا عينينا. رانا حواسين، ماناش مبريسين. Par contre le retour, on a pris l'autoroute, voilà، هكذا pour rentrer un peu tôt. شوفوا هذيك المناظر هنايا، راني راح نوري لكم البحر كيفاش تشوفوه لتحت خلاص، يعني تحت le château هذاك تاع ال prince. دايرين هنا المدافع، دايرين هذوك les boules تاع المدافع، ça représente la guerre, voilà. شوفوا هذيك المنظر، شوفوا الله يبارك ما شاء الله، الجبل من الفوق وال palais وين رانا حنايا والبحر من تحت. نحوس بيكم هكذا، اللي ما صابش يروح au moins يشوف بعينه. حنا موالفين نشوفوها غير في la télé وجات لنا الفرصه باش نشوفوها en vrai. Regardez la mer وين راهي جايه، les immeubles en face و la montagne à côté. Voilà، شوفوا معايا خاوتي الله يبارك، يعني ما شاء الله. هنا نروحوا للجهه الاخرى تاع la terrasse، الجهه الاخرى تاع ال palais. هنايا le port، نشوفوا le port من الفوق خلاص، رانا الفوق في ال palais وال port راهو هنايا لتحت. شوف ما شاء الله ما شاء الله، يعني شوفي ربي سبحانه وش يعطينا من مناظر طبيعيه، عطانا كل شيء ربي سبحانه، والله عطانا كل شيء. Voilà، هنا كملنا la visite. استناوني في فيديو اخرى، راح نزيدو نفيزيتيو بلاصة واحدة اخرى غدوه ان شاء الله بحول الله. نترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.